وسفره، حالنا حال اي طلاب الجامعات والمجتمع الجامعي، واحنا واحد يكره الثاني، احنا واحد يكره الثاني، تعرفون شنو؟ واحد يكره الثاني، بس احنا نروح سفره على مود ستوريات، نريد نعيش لان مخنوقين. ها اول ما طلعت لك واحدة من عندهن طلعت لك من ال group، هالطولها طولها 130 مسطره، تقول ها انا قاعد بالبدايه، انا زهراء بنت خالتي تجي وياي، دولمه ما اكل، الاغاني ماجد المهندس وشيرين، معزوفات ما نسمع. تريدين نزعلك بعد قلبي لو شلون؟ احنا بعدنا احنا شهرين ما متصافين، احنا واحد يكره الثاني، قول تصافينا واحنا بعدنا واحد، وطب العميد واسطه، وطب العالم كلها، الامنية طبت واسطه بيناتنا على مود تحكم، على مود نوصل للقرار. الممثل مثل المطيذانات، كل شيء بس بالاسم، لا يحش ولا ينش. تقول اتفقنا على سفرة، اجتمعنا على اليوم يا ولد، كل واحد 5000 مال السفرة، كل يجيك 1000 ملزق، يجيك ربع ملزق، يقول لك انا ما جايب. وهاي طلعت لنا منها تريد بنت خالتها تجي وياها، وظلت تعطي احكام وشروط. اقط من راسك عن مكانك، اريد اطلع سفرة راح اموت. و bye.